ديرو حلو دي دي عن شوقي وناري احكي له كده ميرسي فحش ميرسي بس ايه ده لا انا مش عايز شاي اي وونت لاتيه لاتيه بس انا سوقي طب لحظه واحده اندهلك المدير دحرون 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 ايه يا محش يظهر ان السيد داني مزعلت منيني ايه دي اهو امرني استهاك كحروت عايزه لاتيه ايه دي لاتيه انت بتغلط فيها يا سرمه يا ابن السرمه احنا اسفين يا ست يعني ما انا هربيه السرمه دي تحبي تشربي ايه بقول لاتيه لاتيه لا ايه مفيش مخ ايه دي من روتانا كلاسيك تقلب على طول شعبيات ربيت الزريبه اللي انتوا جايين منها ايه عرفت من ايه يمكن من ريحي اوعى ده ايه ده اوعى هاخد اي حاجه امشي سيب ياض اللعبة اللي في ايدك دي لا لا انا عايز العب باللعبة سيبنا العب باللعبة قلت لك مفيش لعب باللعبة اهي لا في كده ليه يا قطاني اخد واحدة تانية لا قلت لك مفيش لعب والشنطة اهي لا تسيب الشنطة مفتوحة انا عايز العب لا مفيش شنطة خباي خباي صباح الخير عليكم صباح النور صباح الورد خدي يا حبيبتي ربنا يهنيك يا عروس ايه اللي انت لابساه ده يا بنتي انت ايه لابسه بجامة سمير غانم والتسمه اللي عليك بقى جايب هدومك دي منين من شنطه القبطان عزوز قصف جبهه قصف جبهه اسكت يا انثى وداني وداني والنبي اه يا جماعه ما تنسوش لو حد من اخواتنا الصينيين سالنا احنا ليه فتحنا الشنط من وراهم هنفهمهم ان عتاب رجعت لها الذاكره وافتكرت ان الشنط دي بتاعتهم ماشي انا مرمي دي بسرعه عشان الحق اسقف لك جامد جدا كل يوم بفتخر بيك اكتر وانت بتتكلم عن النزاهه وعن الشرف وعن رد الامانات الى اصحابها بس ده عادي الرجاله كلكم كده انتوا بتتكلموا كويس قوي وهايل انما تصرفاتكم وافعالكم كافعال القرده والخنازير جرايه يا استاذه الفلسفه هو اي كلب يغلط فيكي تشتمي كل الرجاله انت فاكره كل الرجاله زي جوزك ولا ايه انت مالك ومال جوزها يا اخي ايه في ايه مالك ومالي انت جاي السفريه دي عشان تعصبني وبس ما كفايه شهر العسل باظ بقول لك ايه خليك في حالك وخش اقعد في الخيمه اللي جنبك دي ايه دي يخرب بيت ابوكي جايبنا الكلام ايه اللي انت لابساه دي باراشوت ولا بالونه هيليوم ولا جايباه من اني داهيه جايباه منين ايه ده بتاعي يا حبيبي انا ما بشحتش زيهم وبعدين انا بجرف البس مطرحات يا عربي ده انا كنت عينه لك تحت فستان الفرح عشان افاجئك تفاجئيني ولا تسعريني ايه المفاجاه في دي لك حق لك حق تستغرب ما انت اصلك ما شفتنيش وانا بسحب بيه سحبه مايكل طب حسبي لروحك تتسحب اي عربي مش عاجبك البيبي دولو بيبي دولو اما تشوفه دولو خد يا استاذ اما اقول لك مالك انت بالهانم تلبس خيمه تلبس استاره تتنيل على عين ابوها ما تشوف نفسك راجل كبير وعايب ولابس له تشورت عامل لي فيها صرا سلامه